كثف للشعب العربي. نحن الشعب العربي أمة واحدة، كل الشعب العربي كسي مفتوح لهم. عن جد حلو هذا الشيء، يعني انت مضحية بكسك لأجل العرب. Yes baby، يعني شوفي اللي لانه انا شوفي صدقيني ميرا، في كتير ناس بيضحكوا بهذا الشيء وما بياخذوا، بس بتوقع انت رح تفهمي هذا الشيء. انا ما فهمتك حبيبتي. Baby، انا متاكده اذا انا اليوم متت رح موت شهيده. بتعرفي ليش baby؟ ليش؟ شوفي عن جد الناس عندي عم يضحكوا هون، بس شوفي والله. احكي لي عادي، أنا فاهمتك. وحياة شرفي baby، وحياة شرفي. شوفي لما اليوم بنقول الناس بتروح على شغلها، صح؟ ايه. تعرق وبتتعب، وإذا حدا مات بالشغل تبعه أكيد رح يموت شهيد لأنه عم يجيب لقمة العيش. إيه. Baby، أنا بفدي بكسي، بطيزي، بوشي، بشعري، بإجري، بإيدي، بلساني، بشفايفي، بعيوني، كل شي في دمي الشعب العربي.